اذا راكم حابين تاكلوا حاجة منعشه حامضه وبنينه تبعوا معايا هذا الفيديو. جبت لكم تحلية الليمون، تحلية منعشه خفيفة بنينه، تمتم تحضروها. ديروا حفظ للفيديو وروحوا نبداو نخدموها كيف كيف. عندي لهنايا 200 غرام تاع اي نوع غاطو تفضلوه، نرحيه في ال hachoir، نضيف عليه 5 ملاعق كبيرة تاع مارغرين دايبه، نخلط مليح ومن بعد نفرغ هاد le mélange في اي قالب نحب. انا درت هذا لي الشكل تاعو قلب، ومن بعد نجيب القاعدة تاع الكاس ونسوي بها الوجه تاع الغاطو ديالي حتى يتسوى لي مليح. ومن بعد نروحو نخدمو الكريمة. بالنسبة للكريمه حنخلي لكم المقادير تاعها مكتوبين في الفيديو. نخلط كامل المقادير هذوما بارد في بارد ونحطهم فوق النار حتى يعقدوا لي. بعد ما يعقدوا لي نفرغهم فوق الكاطو تاعي ونخليهم يبردوا، ندخلهم الفريجيدار نخليهم يبردوا مليح. ومن بعد ما تبرد لي الكريمة هذه نزين الوجه بكريمه الليمون. الكريمة حنخلي لكم المقادير مذكورة تحت الفيديو، نزينها اختياري وبصحتكم.